كيما قلت، دوكا رانا والفنا genre نلعبوا sans supporters، mais احنا كان ماذا بينا يكونوا معانا ويعاونونا ان شاء الله. Mais واش دير، ان شاء الله احنا نديروا اللي علينا، وان شاء الله كامل les joueurs راهم conscients واش راهو يستنى فينا، واللي فيها خير يجيبها ربي ان شاء الله. Bon، الحمد لله، هذا كامل ان شاء الله يجيب الخدمه، و bien sûr la chance اللي راهو يمدنا فيها ال coach pour les jeunes حاجة مليحه. ان شاء الله نديروا اللي علينا، نعاونوا l'équipe، que ce soit نماركي ما نماركيش، l'essentiel حنا ان شاء الله نكونفيرميو les 3 points اللي جبناها من برا، وان شاء الله فيها خير. Bien sûr معنويا رانا واجدين 100% ان شاء الله، même الطاقم الفني دار اللي عليه في pendant la semaine هذه. ان شاء الله رانا bien récupérés، bien concentrés pour ال match ان شاء الله، وان شاء الله فيها خير، وان شاء الله نكونفيرميو كما قلت لك 3 points اللي جبناها من برا ان شاء الله. Bon، ان شاء الله حنا نجيرو match par match ان شاء الله، و pourquoi pas ان شاء الله نجيبو un titre. ال club هذا الكبير موالف ب les titres، وان شاء الله نجيبوها ان شاء الله هذا العام. Oui، c'est vrai، يعني par rapport احنا واش عندنا les atouts القدام، الله يبارك، اللي راهم معانا كيما جابو ومضراني، اللي ان شاء الله مازال ان شاء الله تمشي les buts، ان شاء الله يجيو. رانا نديرو في les résultats الحمد لله، وان شاء الله les buts والاخر باقي يجي مع الوقت ان شاء الله.